كي بارطاجوا هذا الفيديو، الله يرحم الشوابين. هذا message باش يوصل الوالي ولاية سيدي بلعباس، خاطش الوالي راهم يقولوا له باللي الماء راه كاين في تلاغ والماء راه كاين في ميرين، بصح حنا رانا عطشانين. التلاغ راها عطشانة، ما كانش الماء. يكذب عليك اللي قال لك كاين الماء. نحكي لك حنا على باطيمات تاع مباركي في تلاغ راه ماشي 8 ايام ولا 9 ايام ما جاش الماء. مواطن نسكن في دائرة تلاغ، انا ما تدخليش في راسي تقول لي هذا les pompes راهم يطيحوا en panne، انا ما نامنهاش. لو كان كاع بصح ما نامنهاش، زعما سمحوا لي خوتي، parce que علاش 10 ايام en panne، 10 ايام بومبا حرقت في الخيثر، بومبا في يوم السيتيرنات في تلاغ راها كل يوم سيتيرنات. عيب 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 عيب، تبهديله. الماء ما كاش في تلاغ صاي خوتي، هذه تبهديله، هذه تبهديله. ونعاود النداء يا خوتي، بارطاجوا هذا الفيديو، وصلوه باه يوصل للوالي تاع ولاية سيدي بلعباس ورئيس دائرة تلاغ ورئيس بلديه تاع تلاغ ورئيس دائرة تاع ميرين وبلديه ميرين. يا ما راكمش تشربوا الماء يا المسائل، ما راكمش تشربوا الماء. اللي انتوما عندكم الماء وعندكم الكاميون اللي راه يجيب لكم الماء، حنا ما عندناش الكاميون اللي يجيب لنا الماء صاي. وانا راني نهضر على تلاغ، انني نهضر على تلاغ. المشكل هذا تاع الماء ما بغاش يحبس في تلاغ، غير تلاغ المشكل تاعها تاع الماء، غير المشكل. حنا مازال ما سمعناش هذه تاع تحلية المياه تاع وهران راها خسرت، راها en panne، ولا تاع تارقه راها en panne، ولا تاع واد الحلوف راها en panne. هاو غير نتوما غير في مرحوم، ها غير في مرحوم en panne en panne، كل خطره en panne. مع تشاتليغ ان شاء الله تعطشوا، والله ما يلعطشتوا في الدنيا، تعطشوا في الدنيا قبل الاخرة. خوتي بارطاجوا الفيديو باش يوصل للمسؤول الاول على ولاية سيدي بلعباس اللي هو والي الولاية. صاي راه كاين problème تاع الماء، عندنا الماء الخيرات، وراه كاين في تلاغ la cité تشرب غاية و la cité ما تشربش غاية. كاين باطيمات يلحقها حتى ال quatrième pression، والباطيمات اللي حدا la brigade قال لك في ال troisième ما نشربوش خويا، قال لك في ال troisième ما نشربوش. علاش؟ هلا هذوك يشربوا نهار بنهار ووحدين يشربوا 5 ايام. هذا ينعل الشيطان خوتي. هات راها غير بالسيتيرنات اولد عمي.